والسر الكراكي تشوف هاد العفاريت طالعين نازلين 120 دقيقة وتقول ما عياو، وتبارك الله عليهم. صراحة عندهم الطراوه البدنية وهادشي اللي كتبغي افريقيا. وعليا باليمين انا الكذب وتتنزل عليك النعله لهاد المنتخب ديال مالي تحت 35 عام، ماشي ديال 23 عام. هادو راه كياكلوا الدلاح بجلودو، راه البنان كيديروه قديد، ترى والو ما يضيع. والسي القجع كيبان لي هادوك جوج باكيات ديال الكارو اللي ضربتي اثروا لك على الدماغ. هادشي اللي كتقول فيه اللي عطيناه للدراري راه غيموت لينا شي واحد، واللي ما تقتل تسمن. جايب ليهم حتى انا طبيب اخصائي في التغذية كيعطيهم طبسيل ديال شلاضه قدو قد الطفايه ديال الكارو، وفوقو جوج زيتونات، وحده كحلة وحده خضراء. وطلع اللعابه ديالنا دابا عندهم سوء التغذية، اللي شافهم يقول ما كنعطوهمش الماكلة. الدراري خاصهم يعلفوا مزيان. واش خاصنا نديرو دابا السي القجع؟ غنشري على والديه داك الطبيب الاخصائي، وغنجيب شي طيابه ديال العراسات، ما كاين غير الزرود ان شاء الله، الدجاج المحمر وحتى اللحم، وما نساوش حتى السفه. اين سفه فيهم السي القجع؟ والسفه المدفونه ولا السفه الحية؟ يا السي وليد، كون ما ديك الباره كانت غتكون الاجواء غير ساره، كنتي غتنزل تعربط عليهم. راه قلت لك دير النية، راه غضرب في ال poteau وغتخرج. اجي قول لي بعدا، شفت هاد النية عندك كتخدمها غير وقت اللي بغيتي، مالك ما خدمتيها مع جنوب افريقيا والراس الاخضر؟ هاد المرة دير l'abonnement في هاد النية ديالك، ما تخليناش نتحنسروا. ويكون خير السي القجع. في هاد المنتخب ديال مالي اقل من 35 عام كل لعبوا ضد المنتخب الاول كانوا غيربحونا. وجمع ليا راسك وقول هاد النية ديالك دير النية معانا. انت السي ال gardien خاصك تزيد سوايع عند ياسين بونو، اجتهد شوية راك تكاسلتي، وحفظ الدروس ديالك الله يخليك. ايه وشوف هاد ال poteau مسكين صدق هو رجل المقابلة وعقل على الخير، ما عندي ما يتسالو. المهم الحمد لله دزنا وتاهلنا لل finale. قول لي السي الركراكي، مع من غنلعبوا في ال finale؟ شكون يتاهل؟ راه تاهلات مصر وهي اللي غنلعبوا معاها في ال finale. كيفاش؟ لا ما تقولهاش. فما مشيت لاصقين فيا هاد المصريين يا ربي السلامة، فما مشيت كنلقاهم خارجين ليا في صحتي، وسبحان الله العظيم معطياهم هاد كورة، غير كتمشي تسخر تلقاهم في ال finale. عندهم شي زهر كيهرس الحجر، وحنا لما تعذبناش وضربنا تماره وخرجوا كشاكشنا لتزنا. والسي كريط اش كدير انت تما؟ ما كندير والو غير كنتفرج. ايه عرفتك كتفرج، وهاد المنظار مخرجوا لك الطبيب، وتقدر تقول طبيب ولكن هو غير كيفهم في هادشي ديال الطب، وباين عليه شي طبيب ديال القراصنة وش التقاعد ديالو. هذا راه غيكون هربان من One Piece. واخويا واخا تكون كتفرج من موريتانيا ما غديرش هاد المنظار هذا، غتكون فيه شي رابعه لاروب. ماك على حالتك. هادشي اللي عطا الله السي القجع، راه غير فيا شوية الفضول وكنبغي ما نفلت حتى حاجة. ومالك مرت راسك؟ عرفتي اش غدير؟ الماتش الجاي غنحط لك شي كرسي حدا الحارس، مرة مرة فيق وراه كيجي النعاس، وتفرج ليا مع خاطرك وقتل داك الفضول ديالك. واش انت ما غتمشيش في حالك؟ رسالة الماتش. ولا لا ما نقدرش. وانت مين سلطك عليا الله؟ ترى عشرانك مشاو، راه بقيتي غا انت، وسير اصاحبي في حالك. وانا خويا كنفذ غير التعليمات، قالوا لي حدي الزلزولي خاصني نبقى حاضي الزلزولي. واش تا خويا واخا نكون غنتزوج باختك وغنتناسب معاك ما غتحضينيش بحال هكا، وانت الماتش كامل وتتابعني كاع ضربتيني بوت بوت بوت، شو كاع ركابيه جرحتيهم. شوف الزلزولي غير خليه، غنديروا لوالديه التشريح ونشوفوا ال plan ديالهم كيفاش، ونعرفوهم اش كياكلوا، وحتى لا كانوا دايرين المنشطات نعرفوهم. هادو راه محال واش يكونوا بنادم، هادو راه من الفضاء. وشوف اخي العار وسراق الزيت والفار وحسن مول الكار، لما تفرق عليا راه عرقتيني، تخلطت ريحتك ما ريحتي، ولات بحال ريحه البصله.